والله يا محمود يا حبيبي، بفضل الله عز وجل دخل الطرود ملهم اللي إلنا شهرين قاعدين بنستنى فيهم. دخلت على الشمال، راح تتوزع لمستحقينها إن شاء الله رب العالمين. راح نشوف سعادة لا توصف عند الناس، لأنه محتويات الطرد اللي جوا ما دخل زيها للشمال لحد هاي اللحظة. طبعا احنا لما اخترنا مكونات هذا الطرد اخترناه بعناية وبما يتناسب مع احتياجات الأسرة في شمال القطاع. أول شغلة احنا وفرناها في هذا الطرد الشوكولاتة للأطفال اللي لهم أطفال غزة 11 شهر ما شافوها، وما نسينا كمان البسكوت، يعني بغمس الشوكولاتة مع البسكوت، أحلى فطور صباحي. وكمان للستات في البيوت ما نسيناكم من زيت الزيتون. فريق ملهم متواصل في إدخال السعادة لقلوب عشرات الآلاف من الناس في شمال القطاع. يما ما تقولوا يا محمود، ايش هذا؟ 35 كيلو، ايش اللي فيه؟ تعال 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 نشوف الناس هذول، نعطيهم هذا الطرد. يلا بسم الله، احمل عني، احمل احمل، اوعى بس تقع، ثقيل. انا زو استنى. يلا يلا يلا. فيهم 30. فيهم 30؟ كمان 5. كمان 5. يعني 35. 35 كيلو يا محمود وزنه هذا الطرد. يلا نفتح بسم الله. زعتر زعتر نظيف. كيف يا حجة؟ كيف الأمور؟ الله يطعمكم. هيو هيو، تعال تعال، اجا يجري اجا يجري، امسك امسك. يلا هاي ملح ملح، هاي ملح. ملهم في شمال القطاع متواصل في دعم صمود الناس في 11 شهر من هاي الحرب المستمرة علينا لحد هاي اللحظة. الحمد لله رب العالمين، ربنا أكرمنا بفضل الله عز وجل، ربنا أكرمنا إنه ندخل البسمة والفرحة على قلوب الناس في شمال القطاع. متواصلون معكم بإذن الله عز وجل، فريق ملهم دائما معكم في شمال القطاع. السلام عليكم، الله يعطيكم العافية، الله يكرمك. السلام عليكم.